السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بمتابعينا الكرام، متابعين قناة الحياة الزراعية. أهلا وسهلا بيكم في يوم جديد ونبات جديد، وإن شاء الله يكون يوم علينا وعليكم سعيد. النهاردة هنتكلم عن نبات معروف مشهور، نبات البوجنفيليا. هو نبات مش معروف بس محليا، لا هو كمان معروف عالميا. بيتميز بالألوان الجميلة زي ما انتم شايفين كده. من النباتات الخارجية مش الداخلية. نبات بيتحمل الظروف الجوية المختلفة، يعني يتحمل الحرارة، يتحمل البرودة، العطش، بيتحمل ملوحة المية، بيتحمل قلة الري لفترات طويلة. عشان كده بيجود في جميع المناطق، يعني في المناطق الحارة زي المملكة العربية السعودية، منطقة الخليج عامة، أو في المناطق المعتدلة. هو ليه مميزات كتيرة جدا. طبعا من مميزاته ان هو نبات ممكن تشكله، ممكن يتزرع سور، ممكن يبقى شجرة، يعني ممكن تعمل اشكال، يتشكل، يدور، يبقى معمول على شكل كورة، شكل هرم، اي شكل انت تحتاج تعمله بتقدر تشكله زي ما انت عايز، طبعا من خلال القص بانتظام، ومن خلال ان انت بتعوده على شكل معين. طيب ممكن يتعمل سور، يتعمل سور، ممكن يتعمل زي ما قلنا اشكال، يتعمل اشكال. طيب نبات بيتحمل الحرارة، بيتحمل الحرارة. يتحمل البرودة، يتحمل البرودة. ممكن تخليه مزهر طول السنة، يزهر طول السنة. فهو نبات بصراحة ممتاز ممتاز ممتاز، يعني تقدر تعمل فيه من نبات، يعني انت تقدر تقتنيه وانت مرتاح، مش خايف منه ان هو يبوظ او يموت او الكلام ده كله. نبات خارجي مش داخلي طبعا، احنا قلنا اسوار يعني اكيد خارجي. ممكن يتزرع في مناطق مظلله، يتزرع في مناطق مظلله، بس مش هيديك الزهر بالكثافه دي. يعني لو مزروع تحت شجره، تحت نخله، في ظل مكسور عليه جامد، مش هيديك تزهير جامد زي ما انتم شايفين كده، لان هو بيحتاج الشمس 24 ساعه او خلال النهار، يعني طول النهار. لو كسرت عليه الظل، لو زرعته في مكان فيه ظل مكسور، هيبقى مش هيديك زهر، هيديك ورق اكتر اخضر من الزهر. آه نبات بيتحمل زي ما قلنا العطش، يعني انت ممكن تقعد مثلا بالاسبوع بالعشر ايام ما تدلوش ميه، ما عندوش مشكله، بالعكس بيزيد التزهير بتاعه. لما بياخد تقريبا 4 مرات تسميد عضوي في السنه، يعني ممكن تسمي تسميد عضوي اللي هي التسميدات السبله والحمقى والكلام ده كله، ممكن تسمد 4 مرات في السنه. ممكن تسمي تسميد كيماوي، ممكن تسمي تسميد كيماوي بس مش كتير. ممكن يعني لو انت حبيت مثلا تزود زهر، طبعا البوتاسيوم يزود الزهر معاك، يعني انت لو كل مره بتسمد بتدي معاهم بوتاسيوم، او يعني مره بتسمد بالتسميد البلدي، وبعد كده بتسمد مره بالتسميد بعدها مثلا بشهر ولا حاجه، بتدي تسميد مثلا ايه، او تدي متعادل كله اللي هو الان بي كي، ممكن هيظبط معاك برضو كويس. ما تديش ازوت كتير، لان الازوت هيرمي معاك ورق، مش هيرمي معاك زهر. يعني انا في اوقات هنا بيبقى عندي العود ما فيهوش ورق خالص بس مليان زهر، ده بسبب ان انا ما بسميتش تسميد ازوت كتير. طيب هو نبات زي ما قلنا. نتكلم بقى على ان انت ازاي تقدر تحافظ عليه، او ازاي تقدر تخليه في البيت عندك يبقى مظهر طول السنه بالطريقه دي. انت ما بتدلوش ميه كتيره في الشتاء، ممكن تقعد بالشهر ما تدلوش ميه عادي في الجو البرد. ممكن يعني شوف، احنا الجو، احنا في شهر كام، احنا في يناير، وما شاء الله يعني الجو برد جدا، بس بص النبات ما شاء الله مزهر بطريقه جميله. خلال الصيف برضه في عز الحر بيبقى برضه مزهر عندي، ما تلاقيش ورق عليه، لكن تلاقي عليه زهر بكثافه كمان اكتر من كده كمان. ليه؟ لان هو من النبات اللي مش محب للميه الكتير، يعني ما بيحبش الميه الكتير، الميه الكتيره بتاثر عليه. طيب زي ما قلنا هو نبات خارجي، قلنا التسميد خلاص، بتسمد 4 مرات سماد عضوي، بعد كده بتسمد اللي هو 20 ممكن كل مثلا شهر، ممكن كل 40 يوم، ممكن كل 50 يوم، حسب ما انت شايف نباتك وضعه ازاي. طيب ايه كمان؟ الاضاءة زي ما قلنا 24 ساعة، هو نبات خارجي وبيحب الشمس، ما بيحبش الظل. الظل هيديك ورق على حساب الزهر، تمام، هيعيش او كل حاجة، بس هيديك ورق اكتر منه ما هيديك زهر. طيب وقلنا التسميد، وقلنا الإضاءة، وقلنا الري. طيب دلوقتي نتكلم بقى ازاي نقدر نعمل منه عقلة، او نعمل منه اكثار
ان احنا ناخد منه عقل ونعمل له اكسار في البيت. ممكن طريقتين تعمل بيهم عملية الاكسار للنبات. في بان انت تاخد عقل، بيبقى طبعا عندك المقص وبتقص عقلة من النبات، او بتاخد فرع من النبات. طبعا انا في فرع انا قصه قبل كده اهو زي ما انتم شايفينه، انا قصه. بنختار عود ما يكونش يا جماعة ما يكونش تخين قوي ولا رفيع، يعني بناخد العود الوسط زي كده، ما بنلاقيش مثلا عيدان رفيعه زي دي. يعني شايفين ده عود رفيع، مش هناخد عود رفيع، احنا هناخد العود متوسط زي كده. تمام، يكون عود حتى قديم شويه، ما يكونش جديد مخضر قوي. بنقصه طبعا وبناخد منه عقل وبنعمل منه اكسار. او بتاخد عود من العيدان اللي هي في الارض نفسها، يعني عود مثلا وصل للارض زي كده، شايفين العيدان دي ممكن تحطه في الارض، يعني ممكن تنزله على الارض كده وترقده في الارض، تحط عليه شويه رمله زي كده، بتثبته بشيء، وبتحط شويه رمله عليه. بتشيل طبعا الورق ده، بتفضي الورق طبعا. انا مش عارف اشتغل لان ماسك التليفون بايديا. بتنزلها في الارض زي كده، بتردم عليها. بعد فتره تلاقي هي جدرت، وتبتدي تقص. انت بتقص الجزء اللي هنا، بنقص الجزء من الاخر زي كده، وبناخد خلاص بيكون هو جدر من هنا، وبنبتدي احنا ناخد الجزء ده نزرعه في مكان تاني. دي طريقه تانية، دي هو التعقيل الهوائي او الترقيد الهوائي، اللي زي ما قلنا قبل كده. بتنزلها في الارض، العيدان اللي هي واصله للارض زي كده، بتنزلها زي كده وبتثبتها في الارض. بنشيل طبعا الورق ده بنشيله، وبنجرح جزء بس. ممكن تجرح جزء صغير من النبات من هنا كده. بعد كده بتزرعه، بيشتغل معاك. وبعد كده بتقص من الظهر زي كده وبتشتغل عليه. اوكي، يبقى احنا كده عندنا طريقتين. او بتحط كمان، او ممكن تعمل لها ترقيد هوائي، او ممكن تعمل ترقيد هوائي بان انت بتعمل ترقيد هوائي على النبات نفسه، زي ما عملنا قبل كده ترقيد هوائي على الفيكس البنجامينة. بتحط طبعا بتفرغ جزء من اللحاء بتاع النبات نفسه، وبتحط البتموس وبتقفل عليه كويس لحد ما يبتدي يجدر. وبعد كده بتقص من هنا وبتنقله في القصرية بتاعتك. هو ده اسرع، لانك بتاخد جزء كبير وبتشتغل عليه. بتاخد جزء جاهز خلاص، هو بتاخد حاجه كبيره، يعني مش هتستنى لسه ما تعمل عقله وتجدر، وممكن تجدر وممكن ما تجدرش. هو ده بيبقى سريع. بس كمان في حاجه يا جماعه خدوا بالكم، لان وانت شغال في الجهنميه او البوجنفيليا، هي فيها اشواك صعبه جدا، شوكها قوي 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 يعني. فتاخدوا بالكم وانتوا شغالين، تبقى لابس جوانتي، او لو انت متعود خلاص اوكي، بس تاخد بالك لان هي شوكها صعب. تمام. طيب يبقى كده قلنا طريقتين. في طريقه ثالثه بان انت بتاخد عقله او بتاخد جزء من النبات زي كده وبتحطه في الميه بيجدر، وبعد كده بيرجع يطلع، وبعد كده ترجع تزرعه انت. وانا عامل كده هوريه لكم دلوقتي ان هي فعلا ممكن تجدر في الميه. ممكن تجدر في الميه. هوريها لكم دلوقتي حالا لما نروح نعمل تعقيد للجزء اللي احنا قصيناه دلوقتي على الترابيزه. استنونا بقى نشوف اللي احنا عملناه، التجدير اللي في الميه ده اشتغل ازاي، واوريكم ازاي يبقى شكله عامل ازاي. زي ما انتم شايفين كده يا جماعه اهو، احنا جينا على الترابيزه، جبنا طبعا العقله اللي احنا قصيناها زي ما انتم شايفين اهي، وهنقصها ونعقلها. عندنا طبعا البتموس، جايبين البتموس بتاعنا زي ما انتم شايفين كده، والمقص يكون مقص نضيف، ما يكونش فيه، عشان لما تيجي تعمل عقله ما يبوظلكش العقله. وعندنا القصاري طبعا زي ما انتم شايفين كده اهي، القصاري الصغيره نضيفه متفتحه زي ما انتم شايفين اهو، علشان تبقى ممتازه، ما تبقاش فيها مشاكل وتبوظ لنا الشتلات بعد كده او العقله بعد كده. طيب هنشتغل ان احنا في الاول هوريكم الاول العود اللي احنا عملنا له تعقيل بالميه، او عملنا له اكسار بالميه. شايفين اهو في فازه اهي، شايفينها فيها ميه، وشايفين يا جماعه اهو ده بوجنفيليا ومطلعه ورق
وشغاله وزي الفل. تمام. هوريك دلوقتي ازاي هنزرعها برضو، زي ما هنعمل دلوقتي هوريكم ازاي تقدروا تعملوا العقله بتاعتنا. طيب احنا هنشيل الورق الاول زي ما انتم شايفين كده اهو. هنفضل الورق زي ما قلت لكم يا جماعه، خد بالكم من الشوك لان شوكها قوي جدا. وهنبتدي نقص نشيل الافرع الزياده دي اهو كده. بعد كده هننقي من هنا كده ونقص وننضف كل ده، نشيل كل ده. بعد كده هنبتدي هنكون مجهزين الاول القصاري، هنجهز البتموس بالقصاري بتاعتنا زي ما انتم شايفين اهي. قصاري نضيفة زي ما قلنا ومفتحة زي كده اهي، علشان نحط البتموس ما تعملناش بكتيريا بعد كده وتبوظ لنا الايه العقلة اهو. واحدة اتنين، وادي التالتة، بعد كده انا بس عايز اظبط لكم الايه التصوير مظبوط عشان تشوفوا ازاي احنا شغالين اهو. هنكون العقلة اهي زي ما انتم شايفين اهو. هناخد مثلا بتاع 10 سنتي زي كده وهنقص اهو. بعد كده هناخد واحدة كمان، ناخد بالنا من الاتجاهات يا جماعة زي كده، وهنبتدي نحطهم في القصاري بالطريقة دي اهو. واحد اتنين تلاتة. تمام. خلاص هما كده عملنا التلات قصاري بالعقل بتاعتهم. وبعد كده بنسقيهم، بنديهم ري لحد ما بتبتدي المية تنزل من تحت من هنا. بنديهم رية نسقيهم لحد ما المية تنزل من تحت من اسفل القصيص. طيب زي ما انتم شايفين اهو، دول اللي كنت انا عاملهم قبل كده اهم. شايفين ما شاء الله اهي مطلعه ورق جديد. طبعا ما ننقلهاش غير لما تطلع جذور من تحت من هنا، يعني ما ناخدهاش ننقلها في قصرية تانية او في الارض غير لما تبتدي تطلع جذور من تحت. تمام. ما نتخدعش بالجزء اللي فوق ده بس ان هي خلاص كده خلاص طلعت، لا لسه ممكن تكون دي عصارة فالعصارة اللي موجودة هي اللي مطلعة الورق دوت. فننتظر شوية لحد ما تبتدي تطلع جذور ونعرف ان هي جدرت خلاص. طيب عشان تنجح بقى العقلة دي هنعمل ايه؟ عشان تنجح لازم اولا هتسقي بمية يكون معاها مبيد فطري، عشان لو في اي بكتيريا في البتموس او في القصرية او من السلاح اللي احنا اشتغلنا بيه اللي هو المقص، عشان كده لازم تحط مبيد فطري مع المية. تمام. تاني حاجة لازم كمان نحط العقلة الجديدة دي لازم نحطها في مكان يكون دافي، تكون درجة حرارة ثابتة ما تكونش متغيرة علشان العقلة تنجح معانا. دي حاجة تانية. الحاجة التالتة ما نستعجلش عليها، يعني ما نستعجلش نقول عشان هي خلاص طلعت ورق زي كده يبقى هي خلاص كده نجحت، لا تنتظر لحد ما تطلع جذور من تحت. وما تحاولش ان انت تكشفها من القصرية نفسها، يعني ما تحاولش تقلب القصرية وتبص عليه، استنى لحد ما الجذور تنزل من اسفل القصيص زي كده. يبقى مع المية تحط مبيد فطري في مكان دافي، ما عندكش مكان دافي تعمل لها كفر، تعمل لها مكان تدفيه علشان تقدر تطلع معاك العقلة مظبوطة تمام التمام. اوكي. احنا في شهر واحد وانا عامل لها عقلة والحمد لله زي ما انتم شايفين
مجدرة اهي. طيب الموضوع التاني ازاي انا عملتها بالمية، يعني هي شغالة الحمد لله عندي. عملت كمان تجزير في المية زي ما انتم شايفين كده اهي، وهننقلها دلوقتي في قصرية وان شاء الله تشتغل معانا وتبقى زي الفل. هنكون طبعا محضرين قصرية اكبر طبعا من القصاري التانية زي دي كده اهي، وهنبتدي نعبيها بتموس علشان نزرعها قدامكم اهو. على فكرة البتموس ده معاه رملة يا جماعة، يعني 1 ل1 رملة، يعني 1 بتموس، يعني لو هحط مثلا مقدار بتموس بتحط قصاده مقدار رملة. عايز تقلل شوية اوكي برضو ما عندكش مشكلة، قلل برضو ما فيهاش اي مشكلة، يعني عايز تقلل الرملة شوية قلل. طبعا كل ما انا بزرع، وهنجيب بعد كده اهو العود وهنبتدي نحطه في المنتصف زي كده، ونبتدي نحط عليه البتموس والرملة مع بعض، وبعد كده بنرويه. طبعا احنا اصلا العقلة لو حطيناها في المية، هو الفايدة زي ما قلنا قبل كده من التجزير بالمية ده او بالتجزير الترقيد الهوائي، ان انت بتاخد عود كبير مرة واحدة. يعني زي ما انتم شايفين كده العود اهو هيبقى شجرة بعد فترة قريبة، مش هنستنى عليه لما يبقى عقلة صغننة ويطلع ويكبر وياخد وقت. لا، انت كده خدت عود كبير في وقت قصير. ده الفرق بين ان انت تعمل عقلة صغيرة او انت تاخد عود زي كده تعمل له ترقيد هوائي او تعمل له تجزير في المية اهو. زي ما انتم شايفين اهو كبر، شايفين ما شاء الله احنا واخدينه قد ايه. هو كان في المية دلوقتي بقى شجرة ما شاء الله زي ما انتم شايفينها مجدرة ومخضرة اهي، مطلعة ورق جديد كلها تمام. زي ما انتم شايفين اهو زرعناها وهنسقيها ونحطها في نفس المكان الدافي، ما نطلعهاش بره المكان الدافي علشان تقدر ما تموتش. نخليها في المكان الدافي لحد ما تجدر وتطلع، تحس ان الورق بتاعها ابتدى يكبر، يلا تطلعها بره في الشمس تمام. يعني المكان بتاعك الدافي اللي انت حاططها فيه، وتنقلها واحده واحده من المكان اللي هو كان فيها الظل ده للاماكن المكان الدايم بعد فتره، مش على طول تاخدها من الدار للنار، يعني ما تاخدهاش من المكان اللي كانت فيه دي الشمس على طول، تنقلها واحده واحده من مكان لمكان. يا رب تكونوا النهارده استفدتوا ووصلت لكم معلومات جديده. اللي عنده اي استفسار يرسل لنا على القناه واحنا ان شاء الله نجاوب عليه. وانتظرونا ان شاء الله في فيديوهات تانية قريبه باذن الله. وما تنسوش اللي اول مره يشوف الفيديو النهارده يعمل اشتراك القناه ويفعل زر الجرس عشان يجيله كل جديد. والجماعه المتابعين يزودوا بقى اللايكات عشان ان شاء الله تدعمونا ونقدر نفيدكم بفيديوهات تانية ان شاء الله. ونقول السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.